كيسموها أم الدنيا. ويلكم. أرض الحضارات. واحد من أكثر المدن ازدحاما. نستغرب باش ناخذ تاكسي باش نهبط للأوتيل، هو يعني من impossible very impossible. مصر يعني الطيبة. طيب اخواتنا تشربوا حاجة؟ هذه كادو؟ كادو نورت مصر. هنا القاهرة. فاكيد غادي نبداو رحلتنا ديال القاهره من هذا المكان هذا اللي بلا ما نحتاج اني نعرفكم عليه. بحال دابا حنا كنتواجدوا في اهرامات الجيزه. الأهرامات واحد من علامات مصر. جوا فاضيه ما فيش اي حاجه داخل، وهي مش مقبره للفراعنه ولا ايوه بس في الفراعنه تحت. لا كل حاجه شالوها قدام متحف المصري كيف موزين. واللي انبنت من أكثر من 4000 سنة. يقال أنه تم بنائها من طرف 100,000 شخص، وأخذ بنائها أكثر من 20 سنة. وكاين 3 أهرامات: خوفو وخفرة ومنقرع. والبعيد كيبان بعيد بس هو معني مش صغير، هو بس بيبان بعيد. ايوه في هذا المكان هذا هو في كانوا كيحطوا كيعيطوا لها سفينه الشمس، يعني واحد السفينه اللي كانوا كيجيبوا بها الحجر اللي كيبنيو به الاهرامات، وهذا هو المكان ديالها فين كانوا كيوقفوها. تقولوا دابا كاين الصحراء ما كاينش كيفاش غادي يجيبوا السفينه هنايا، فكان النيل كيوصل حتى لهاد الجهه هذه، وهنا كتبقى في السفينه باش كيعملوا الحجر، والحجر كيطلعوا هنايا باش كيبنيو الاهرامات. باي ذا واي هذه غتكون ثالث وحده عجائب الدنيا غادي نزورها من بعد الكوليزيو ديال روم وبيترا ديال جوردان. فما تنساوش تعملوا سبسكرايب في اليوتيوب وفولو في الانستغرام. من هنا من أهرامات الجيزة في القاهرة. Hey, leave a comment. He's a good-looking guy, man. Ladies, leave your numbers for my man, ladies. Hey, it's nice to meet you. Nice to meet you, bro. هذا التمثال اللي كتشوفوه هنايا فهو كيسموه ابو الهول، فهو عامل بحال النص ديالو، يعني هما واخدين ديك الفكره ديال انه النص ديالو لايون لا اسد، والنص ديالو كوجه فرعون لا كوجه انسان. وهنا تحت كاين واحد المقبرة اللي عاد كتشوفوها هذه ماشي بزاف، كيسموها مقبره كار، بحال شي توربه ولا بحال شي حاجه. الازهر واحد من اقدم المساجد هنايا في مصر، وكنظن ايضا في العالم العربي. كما كتسمع الازهر، يعني الازهر هو يعني المسجد عريق ومعروف بزاف، واللي كيجيو الناس بزاف من جميع انحاء العالم باش يقراو الشريعه الاسلاميه. ما شاء الله مسجد جميل جدا، وكل مسجد كتدخلو عنده واحد الروحانيه ديالو، وعنده واحد الفيلينغ ولا واحد الاحساس كتحس به، في واحد الاحساس جميل جدا. المسجد هذا كنسمع بزاف كنا صغار لا كنتفرجوا في الافلام ولا المسلسلات المصريه، دائما كنسمعوا المسجد الازهر، وحنا دابا وصلنا له. ما كتشوف واحد ازمه مواصلات يعني غير عاديه، يعني اول مره كنشوف في مدينه بحال هيدا، يعني تكون زحمه يعني مقبله 10 دقائق ولا كنتسنى باش ناخذ طاكسي والو، يعني impossible very impossible. مرحبا بكم في القاهره. صار من بعد 10 دقائق، اكثر من 10 دقائق تقريبا، وانا باغي بعد أقل من 10 دقائق هنا كنتسنى باش ناخذ ترانسبور. اخيرا خديت طاكسي. سوري، هذه هي القاهره. القاهره خصو يكون عندك الصبر ويكون عندك البيشن باش انك يعني مع الترانسبور، لان الترانسبور هنايا فيري باد. يديك اشاره من بدري فيري باد. ما كدبش، ما تكذب. الطاكسي معمول طوموبيل. سوري، هذا هو الترافيك ديال القاهره. ويلكم في القاهره. ودابا حنا جينا الى سوق الخليل. هذا السوق هذا اللي كيبدا من مسجد الازهر وكيهبط حتى يعني لتحت بزاف، يعني واحد السوق طويل بزاف، وفين تقدر تلقى الملابس، المجوهرات، السوفونير، التوابل، يعني كل حاجه بغيتيها تقدر تلقاها في هذا السوق هذا. والحاجه اللي خصك تعملها في هذا السوق هذا هو انك تحضر راسك، لانهم كيبغيو يطلعوا الثمن اكثر، ما كيشوفوك انك تورست. دائما خصك تستعمل الحرفه ديال المغرب وتبقى تشطر معاهم، فإلا قال لك واحد الثمن ديما عطيه النص ولا اقل. حبيبي مغاربه احسن ناس المغاربه، والله انتوا احسن ناس. شكرا
شكرا حبيبي. المغربية؟ جود مورنينج. احنا جود نايت. مساء الخير. مساء الفل. شكرا حبيبي. اتفضل. الثاني عايز يقول ايه؟ احلى ناس. نورنا. شكرا منورنا بجد. تشربوا حاجه؟ لا شكرا حبيبي بجد والله. والله انتم مضيافين. انتوا عايزينه احنا تحت امركم. هذا هو العيش البلدي. هذا هو. كنت دايز واحد الشارع هنا يعني في حلقة مصر القديمة، وبانوا لي هذا المخبز هذا يعني هو العيش البلدي المصري. هذا العيش اللي كنشوفوه في الافلام المصرية. عاش المغرب عاش. انا وانا برحل اهو. غبازين النعمة والقرانة نعمة. مشاعر المصريين. خد هات 20 جنيه 20 جنيه. شحال كم 20 جنيه كم بيجيب لك؟ كم خبزة؟ كم عيش؟ كم عيش؟ 40 عيش. يا لهوي ده تبع اسبوع. هذا عيش فريش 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 سخن موحوح. من ايه؟ سخن موحوح. هذه كادو؟ كادو. اوه حلو. شكرا. متوجهون الى واحد من اشهر القصور في القاهره اللي هو قصر عابدين، والدخله ديالو تقريبا واحد 100 جنيه للناس اللي ماشي الناس اللي اوروبيين، والعرب والمصريين 20 جنيه. 20 جنيه تقريبا $1. ولا بغيتي تدخل معك كاميرا باش تصور للشيخ خصك تخلص 300 جنيه تقريبا $25. قصر اللي عاشوا فيه بزاف الناس، وهو مشهور ايضا بديك المسلسل اللي كان عملوا ديال الصريع عابدين. قصر عابدين يعد واحد من اشهر قصور مصر التاريخيه، شهد الكثير من الأحداث منذ العهد الملكي وحتى نشأة القاهرة الحديثة. يعد قصر عابدين متحف يعكس فخامة التي شيد بها القصر والأحداث الهامة التي شهدها منذ العصر الملكي وحتى قيام ثورة يوليو في 1952. وهذا هو بحر ولا نهر النيل، واحد من أطول نهر في العالم، ولكن ما نقدرش نصور هنا لاننا ممنوع انك تصور في الجهه هذه. اذا كنا بالكاميرا وجاو وقفوا علينا البوليس، ودابا كنصورنا غير بالتليفون، قلب الكاميرا ممنوع انك تصور. ودابا حنا كنتواجدوا في واحد القارب على نهر النيل، واحد من اهم الانهار هنا في العالم كله هنا في مصر، وكيتعتبر هو اكبر نهر في العالم. وهذا النهر النيل كيدوز على تقريبا 10 بلدان، منهم اوغندا، تنزانيا والسودان. اكثر جوج بلدان متنفعين منه ولا كيتنفعوا منه هو مصر والسودان. كيوفر الماء ل 97% من مصر، يعني تقريبا كل مصر كيدخل الماء ديالها من النيل. وحتى في السودان فالنيل هو واحد من اهم السورس ديالها ديال الماء، يوصل الطول ديالو الى 6650 كيلومتر. فلقيت الراحه ديال غير في هذه الباخره هذه، لانكم كتعرفوا هنايا في القاهره كتواجه بزاف ديال المشاكل انك تصور وتعمل فيديوهات، لانهم يعني كاين بزاف ديال الحراسه وبزاف ديال يعني ما كيخليوكش ما كتبقاش انت على راحتك انك تصور. وهذا الطور اللي كتشوفوا من مورايا برج القاهره، من اطول الابراج هنايا في القاهره، واللي تقدر تشوف منه القاهره من الفوق. وايضا تقدر تشوف حتى الاهرامات الا كان نهار كلير ولا كان نهار يعني صافي، باش بحال اليوم اللي ما كاين بزاف ديال الكونتامينيشن، بزاف ديال التلوث. هذا البرج هذا اللي هنا. إذا بغيت تحس بالجو المصري الأصيل لازم أنك تجي لهذه القهوة، قهوة الفيشاوي اللي كتوجد تقريبا واحد 5 دقائق بعيدة على مسجد الحسين. القهوة هذه مشهورة بزاف لأن كان نجيب محفوظ كيجي دائما هنا يجلس هنايا ويكتب المذكرات ديالو، هذاك الشيء القهوة اللي تشهرت. صورنا كده، احنا فرحانين بيكم بقى. احنا فرحانين بيكم في بلادكم هنا. بلدنا الثانية. بلادكم الثانية دي. شكرا حبيبي. احنا راكبين في التمناية. حبيبي. ربنا ما يحرمنا من بعض. شكرا حبيبي. اي صوت احنا دابا راكبين في التمناية اللي هي واحد الوسيلة من وسائل التنقل هنا في القاهرة. القاهرة يعني واحد زحمة، بحال المدينة زحمة، بحال شي ميني باص ولا يعني بحال شي باص صغير، واللي الثمن ديالو هو 5 جنيه، يعني 5 جنيه تقريبا ما كاملاش 2 دراهم. ودي واحد الوسيله من وسائل التنقل هنايا التمنايه مع اخواننا هنا المصريين. حبايبنا المغرب، حبايبنا المغاربه. شكرا يا حبيبي. سويا هذه واحد الوسيله ديال وسائل التنقل من غير الطاكسي والتوك توك والباص.
وحنا دابا جينا هنا المسجد السيده زينب اللي كتشوفوا فهو من مورايا هنايا. السيدة زينب نعم. رضي الله عنها وارضاها جت مصر في مقتل الامام الحسين لما توفي سيدنا الحسين، فبعثوها قالوا عليك وعلى اهل مصر انهم يحبون رسول الله وآل بيته. الله يسلمك. فبعثوها لاهل مصر، اهل مصر استقبلوها بالدفوف انها بنت سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، سيرة سيدنا النبي، ودفنت في مكانها في الجامع بتاعها، خدت 11 شهر عايشه ودفنت في الجامع بتاعها رضوان الله عليه. هي شرف لمصر، هي مصر متشرفه بيها وبسيدنا الحسين وبآل البيت. مصر كلها السيدة زينب وسيدنا الحسين وآل البيت. وكيقولوا عليها الجهاديه السيده زينب انها كتكون عامره مليانه اكثر تكون في المولد النبوي الشريف، ولكن حنا ما قدرناش يعني ما جينا في الوقت ديالها، ولكن هيداك كاين واحد الجو جميل. ومن وسائل التنقل اللي كاين في مصر هي التوك توك، فإذا جيت لمصر لازم انك تجرب توك توك لانه واحد من اسرع الوسائل ديال التنقل هنايا في الزحمه اللي كاين في القاهره وكل شيء، فالتوك توك شهر المواصلات يعني ولا اوفرها ايضا. بحب المغرب وشعب المغرب. يا لهوي. من هنايا حاره سيدنا زينب يعني كنبداو الفيديو هذا هنا من كيف هذه هي القاهره كما كتشوفوها، هذا هو القاهره كيفاش دايره. نتمنى هذا الفيديو يكون عجبكم ديال القاهره، ما تنساوش تعملوا دائما لايك وسبسكرايب في القناه، ما تنساوش فولو في انستغرام، ونتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله وتقهروا مع القاهره. باي.